ورحمه الله تعالى وبركاته. البنات عديد ديال البنات اللي طلبوا لي فطيره مالحه او كيك مالح. بالنسبه اليوم جبتها لكم، ممكن نسميوها فطيره ممكن نسميوها كيك، ولكن راه كتجي غزاله بزاف وكتجي لذيذه وكتعجب الوليدات. ان شاء الله حنا دابا كنقلبوا على الحاجه اللي كتعجب وليداتنا باش اننا نقدموها ليهم وياكلوا. سميتو هاد المقادير ديال هاد الفطيره نحتاجو ليها 4 ديال البيضات، معلقه ديال القزبر، شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه، نحتاجو الزيتون مقطع، زيتون كحل مقطع، نحتاجو هنا نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، 2 كيسان ديال الفرص، هنا كاشير مقطع هكا مربعات او الديكاومي مدخن، غنحتاجو المطيشه مقطعه مربعات، 2 ساشيات ديال خميره الحلويات، و3 ديال الجبن المثلثات. وبالنسبه لهنا باش ما نطولش عليكم الفيديو، شحات بصله تقريبا متوسطه ما تكونش كبيره، وقطعت فيها عندي شويه ديال السده ديال الدجاج، قطعته شحطته مع البصله ودرت ليه شويه ديال الملح وشويه ديال الابزار. وكما كتلاحظوا بهذه الطريقه نخليو البصله حتى طيح مزيان. وبالنسبه اللي ما بغاش يدير السده ديال الدجاج ولا لا داند، كنكتفيوها بالبصله لانها موجود عندنا الكاشير هنا، نكتفيوها بالبصله. انا عندي السده ديال الدجاج ودرت السده ديال الدجاج. دابا ندوزو لطريقه التحضير. طريقه التحضير ناخذ اناء كنهرسو فيه 4 البيضات، بعد ما هرسنا في هذا الاناء 4 البيضات اللي هما نص كاس ديال الزيت، وكنحاولوا نطابوا هذا البيض مع نص كاس ديال الزيت باش ينسجموا لينا. هاد الفطيره كتجي ساهله، بالنسبه للطياب ديالها كتكون بحال الشكل ديال الكيك، ولكن راه كتجي هائله. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتبعوا الفيديو باش تعرفوا النصائح ديالها وتشوفوا طريقه التحضير. بعد ما طابت هكا البيض هي والزيت، البيض والزيت، كنزيد عليهم نص كاس ديال الحليب، كاس ديال الحليب خصو دغيا يكون شويه دافي، ما يكونش دافي بزاف باش ما يخسرليناش البيض. المهم شويه غنجفيوها واحد شويه، وغنزيد عليهم هاد الملح والابزار. ممكن هاد الفطيره غنديرو فيها سميتو شويه ديال الهريسه، غنكتفي انا غير بشويه ديال الابزار لان بناتي صغار. نحاولوا ندخلو هاد الملح والابزار في هاد البيض والزيت. وغنزيد عليها واحد الكاس ديال الطحين، وغنكب هاد جوج ساشيات ديال خميره الحلويات من وزن تقريبا 15 غرام، وغنخلط مزيان. نخلطو هاد الكاس الاول حتى ما نبقاوش نشوفوا داك الكوار ديال سميتو. بالاضافه نقول لكم بلي ان الطحين يكون مغابل من قبل باش يساعدنا في الخلاط ديالو باش ما يتكوريناش الطحين. انا غابلتو عدته في الكيسان. بعد ما خلط الكاس الاول ديال الطحين كنزيد هذا البصله هي ولادان او سميتو السده ديال الدجاج مشحين، نزيد عليهم هاد الطماطم، نزيد عليهم هاد الكاشير،
نزيد دابا الزيتون مقطع. بالنسبه لعاوتاني الزيتون ممكن اننا نزيدو هذاك الزيتون خضار. ممكن نزيدو الاضافات، ماشي ضروري اننا نديرو هاد سميتو. ممكن نزيدو الخيار مخلل، ممكن نزيدو هذوك الخضر مخللين. انا عطيتكم دابا عا فكره، وان شاء الله تزيدوا ان شاء الله. كل واحد كيزيد على حسب الاختيار. نزيد هاد المعلقه ديال المعدنوس، ونحاول انني ندخل هاد سميتو هاد القوام كله يدخل لينا في هاد المقادير كلهم، يشدوا لينا الطحين. وغنزيد عليها كاس ديال الطحين. دابا بالنسبه للطحين نبقى نزيد شويه بشويه، نزيد النص ديالو حتى ندخلو باش ما تجيناش. ممكن سميتو نديرو كاس 2 كيسان، ممكن نزيدو شويه، ممكن نقصو على حسب النوعيه ديال الطحين. المهم القوام ديالها كيجينا خفيف بحال الشكل ديال الكيك. كل مره كنشريو الطحين وكنلقاو الطحين ماشي بحال كاين الطحين اللي كيشرب، وكاين الطحين اللي كنديرو 2 كيسان وما كافيينش. نزيد نص كاس ديال الطحين، ونحاول ندخل عاوتاني الطحين في هذا الخليط. هي بعد ما دخلنا الطحين كله، انا دابا اكتفيت بسميتو 2 كيسان ديال الطحين. نتوما الا شفتوها جايه كتزيدوا تقريبا معلقه ديال الطحين على حساب النوعيه ديال الطحين. انا اكتفيت ب2 كيسان راه كافيين. كيجينا القوام ديالها بحال الشكل ديال الكيك كما كتلاحظوا. صافي ناخذوا دابا واحد الاناء اللي كنبغي يدخل الفرن. كناخذوا الطاوه اللي كتدخل الفرن، كنفاشوا فيها هذا سميتو ورق ديال الطبق، وكنحاولوا نكبوا هذا الخليط. صافي دابا فاش خدينا الطاوه فاشنا فيها الورق، كنحاولوا اننا نكبوا فيها هذا الخليط، وكنحاولوا اننا نوزعوا هاد الحشوه اللي كاينه لينا نوزعوها كلها على الطاوه. كنحاولوا نساحوا هذا الخليط كله في الطاوه. حنا كنساحوا هاد الحشوه كما كتلاحظوا سميتو. هاد الحشوه كلها كاينه في غتجينا في الفقيره كلها، بلا ما نزيد راسنا حتى نقادو. ممكن اننا نقادو العجينه هي الاولى ونكبوها، عاد نديرو عليها هاد الحشوه. انا كنفضل هاد الطريقه لانها كتجي زوينه مع الخميره وسميتو الطحين. كيهز هذيك الحشوه كتهز الخميره والطحين، كيجيو زوينين وكيجيو المذاق ديالهم زوين. دابا بعد ما قديت هكا الحشوه كلها حليتها، كنهز هاد الجبن المثلث وكنحاول انني نقطع هاد الجبن المثلث مربعات صغار. تبعوا هاد المراحل راه كتجي زوينه، وان شاء الله غتجربوها وغتردوا ليا الخبر ان شاء الله. بعد ما حطيت الفرماج هكا كله، كنحاولوا نقيسوه بالسكين باش يدخل لينا في العجين في هذا الخليط ديال الفطيره. علاش ما درناش حتى الفرماج هكا من الاول باش حتى هو بحال الحشوه، باش نتاكدوا بلي ان البلايص كلهم درنا فيهم الفرماج، باش ما تجيش واحد الجهه فيها الفرماج وواحد الجهه لا. بعد ما دخلنا كاع الفرماج هكا في وسط الحشوه، كنهزو. دابا كناخذوا فرماج حمر وكندهدوه على هاد الفطيره من الفوق. نحاولوا بلي ان كلشي البلايص فيهم الجبن.
بعد ما درت الجبن كلها الفطيره دابا ندخلوها للفران مسخن من قبل بحال الشكل ديال الكيك، ونقصو عليه العافيه حتى طيب على خاطرها باش طيب لينا من الداخل. ما خصناش نجهدوا عليها النار وتحرق لينا هكا من ما غاديش طيب. خصنا ضروري نديرو ليها بحال الطياب ديال الكيك، نقصو ليها العافيه مهيله ونخليوها حتى طيب ونشوفوا الشكل النهائي ديالها. هي الفطيره ديالنا بعد ما جبتها من الفرن راه كتجي هائله وكتجي كما هي نيت كتحكم على راسها وكتجي مفشفشه بحال الشكل ديال الكيكه، بحال الشكل ديال الكيكه نيشان. نقدوها ان شاء الله، قدوها لوليداتكم وان شاء الله تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم. نقطع لكم دابا واحد الطريف باش تشوفوا الشكل ديالها، باش نقدموها هكا للوليدات ديالنا. انا اكثر هي كيبغيوها في الكوتي، هذه كيبغيوها ليا بناتي في الكوتي. انا رايكم وحيده باش تشوفوا الشكل ديالها. هذا هو الشكل ديالها من الداخل كما كتشوفوها. الفرماج موزع عليها الفرماج والكاشير والزيتون، كتجي زوينه بزاف. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم وتشاركوا الفيديو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم وتدعمونا باللايكات. والى عجبتكم الوصفه ديال اليوم وضغطوا على الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. على بركه الله الوصفه الاخرى ان شاء الله.